ستظل هكذا قوية، الكويت ستظل هكذا بهذه الصورة، بشبابها، برجالها، بقيادتها، بشعبها. لم نعرفها سوى كويت الحب، كويت الماضي، كويت الحاضر، كويت الوفاء، كويت العلم، كويت الأدب، كويت المسرح، كويت الفن، كويت الشعر، كويت الرياضة، كويت صقر رشود، كويت فهد العسكر، كويت عبد العزيز المسعود، كويت عبد الحسين عبد الرضا وسعد الفرج، كويت سعاد عبد الله وحياة الفهد، كويت جاسم يعقوب والجيل الذهبي، كويت الصوت الجريح عبد الكريم، كويت صوت الوطن المصباح، كويت بلبل الخليج نبيل شعيل، كويت سفير الأغنية الرويشن، كويت خالد الحربان، كويت الدكتورة سعاد الصباح، كويت سناء الخراز، كويت كثارة الخليج نوال، كويت مجلة العربي، كويت عالم المعرفة، كويت عبد الله المحيلان، كويت بس يا بحر، كويت درب الزلق، كويت ماما أنيسة، كويت افتح يا سمسم، كويت أنا رديت لعيونك، أنا رديت.